مباشر من مجلس النواب، الاعتصام الساعة 12 بالليل. جرحين بعيوني دولي، انا الجرحين بعيوني دولي، عليل وما لقى احد، عليل وما لقى احد دولي، انا بحب الوطن مجنون او دولي. اذا ما يعجبك، اذا سيدنا ما يعجبك دولي، واذا العراق ما يعجبك دولي، هو صار خيمة علية. كامت بيل لو صار الطير. شلعنا سليم، وان شاء الله الجاي على العبادي. السيد.